مع انه الحال ابدا مو ماشي، الميكروس والله لساته ماشي، وفرامه مبلط سجمانه مشاحط، وفرشه جوا مليان فشاشي، ولحتى يضل هالميكرو ماشي لازم بالحال وقف ضناشي. ما ودعوني، ما شافوا عيوني، ما ودعوني، ما شافوا عيوني. والله إذا بشوفوا المسكين صفيان مثل الوردة الدبلاني. هلا أبو وئام وردة صعبة شوي، يعني إذا بتقرشوا على عالم النباتات بيطلع بالكتير شوكة. الشوكة اللي تفوت بجوزة حلقك إلهي، ما بكفي الزلمة انحرم شفت ولاده؟ مو كل اولاده، هذا اللي بزماناته سفقك المخمس بالفرن، شو كان اسمه؟ فانتا؟ وسام؟ إيه هذا لساته هون. طيب والبقايا؟ يا سيدي هذا الوصاني سلام صار بأوروبا عقبال السامعين، بس لسه ما تركان المسكين. ليش خير؟ مقضيها ب train بين فرنسا وألمانيا ومو عارفة وين بده يبصم. هو كان بده هولندا، بس بتعرف انت؟ لا ما بعرف. ايه عم اقول لك، هولندا سيد راسي ما عم يعطوا رواتب منيحة، جربانين الهولندية من يوم يومهم معروفين. طيب وشو عمل؟ يا من ترى حامل بيجته وراكد هو وساشا. منو هاي؟ لك شاسا، وقف شو؟ شاسا شا يخرب بيتك خبطني. وقف. ايوه ايوه ساشا. شنو امبارح حكيته على الواتس طمنت عليه؟ لك ايه بس مين هي ساشا؟ لك لاجئة مثله مسكينة، اجتمعوا على حدود بهنغاريا بعد ما هي الصحفية عملت لها باب زق. لساتها واقفة هنيك هي الصحفية؟ ايه قلعوها من شغلها يا حرام، شو بدها تساوي؟ بتفركش لاجئين. يعدمني اياك انت وياها، خلصني وين بصم بالاخير؟ قلنا لك ما بصم. طيب واخوه؟ وئام عم نعمله لمية. لشو اللمية؟ اخي هذا قاعد بتركيا ويوم بيشتغل و10 بيبطل. طول عمرك يا زبيبة. ايه مو مثل سلام، هداك قبضاي حربوق اول ما اشتغل ضرب خط الغاز قلب محله ليدات وقال له الكريم خود. المهم هلا رجعني لوئام. يا سيدي عملنا له اول لمية، قام نصب عليه المهرب، بس هلا قال متوقع على مهرب ابن حلال، بس ما معه المصاري على $500. وليه؟ منين بدهم يجوا هدول؟ ربك ما بينسى حدا. ولأيمتى هيك بدها تضل هالحالة؟ معلمي مو مطولة، قال بدهم يعملوا جلسة خصوصي بمجلس الوزراء لبحث أسباب لجوئي وهجرة العقول الشابة. جلسة قلت لي؟ حبيبي إلا ما يحصروها. يا لطيف. بعيدة بعيدة لا تخاف.